السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير واحسن الاحوال. مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحه وبالسلامه وبطول العمر. اليوم فيديو جديد تحت طلب ديال الاخوات ديالي. هانتوما بديت ندوي لكم على هاد السيرو سميتو بروسبان. نتوما راه رخيص بالنسبه للوليدات الصغار اللي كتشدهم الكحه. نوريكم لو بري ديالو، عاد ندوي لكم على الفوائد ديالو. 28 درهم، 560 البنات. هاد السيرو بروسبان او بروسبان، شوفوا نتوما شنو كاين بروسبان وكاين بروسبان بروسبان. نتوما البنات هاد السيرو ما تيخطانيش البنات في الدار. خرجت شويه الطبيبه للولد ديالي، وبالحكم الطبيبات ديال الابن ديالي الصديقه ديالي قبل ما نتزوج وكل شيء كانت العلاقه ديالي انا وياها ظريفه، الله يعمرها دار. بالنسبه للبنات اللي كاينين في الازهر البرنوصي، راه كاينه في القدس سميتها دكتور فردوس ديال لي بيبي، الله يعمرها دار، من اطيب خلق الله. كيف قلت لكم البنات، هذا السيرو الوليدات اللي كتشدهم الكحه ما كتحيدش منهم، انا ولدي مسكين الا شداتو ليه الكحه ما كتحيدش منه، ما نخلي حتى شي سيرو ما تيقضي ليه. كيف قلت لكم البنات، جربت لي هذا، ها هو زوين، خلاصه اوراق اللبلاب المجففه. اللبلاب المجففه هو هذا، راه كيكون في الجرادي، معروف هذا، خالي من السكر وخالي من الكحول، خالي من الملونات البالغين والاطفال، مسيل للمخاط، مضاد للتشنج، مخفف للسعال. البنات هذا قسما بالله العالي العظيم كنشربو انا وولدي، رحمة الله، راه كاتبينها للصغار والكبار. قسما بالله يا الخوت الى رحمة الله، انا الخوت فيا الحساسيه ديال الكحه، ان فوا كيدخل البرد ولا ابار على البرد، انا 4 مرات كتشدني الكحه في الصيف وفي الشتاء. هذا ما تيخطانيش في الدار، كنشربو انا وولدي، كنديروا ليه بحال رحمة الله، ورخيصه 560. هذا ديما عندي في الدار ديما. هذا وهو واحد السيرو اخر دابا نبارطاجيه معاكم. كيف قلت لكم هذا راه للرضاع وللاطفال وللكبار. بالنسبه كيف قلت لكم اللي فيه الحساسيه وغزال، واللي كتشدهم الوليدات الصغار الكحه القاصحه، انا ولدي راه كيبقى يكحب، كيبقى فيا ما نكذبش عليكم، عرفتي راه كنولي عرفتي كنتعصب، كنولي نقول يا ربي تحيد منه هاد الكحبه، عرفتي مسكين كيبقى يكح، العينين كيحمروا لي، الدموع كيولي يكحب حتى كيبكي. كيف قلت لكم جربت لي هذا، قسما بالله الا زوين، شراب لمعالجه السعال، وكنشربو انا الا شدتني الكحه. بعض المرات كندوش وكنحيد، ما كنديرش الفولار في الدار، وكنكون حاله الشراج متهوى الدار، حتى كيضربني البرد وتشدني الكحه في القراجط، كنشربو بحال رحمه الله، كنشربو مره في النهار ولا شحال، تصير على مده الا ضربني تاني البرد. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. كيف قلت لكم راه داير غير 560، ها هو راه كاين في الفرماسيانات، ها ما كاتبين لي البالغين والاطفال، حتى الرضاع كيشربوه. هاتي زوين، هاتي فيه واحد البنه زوينه بزاف الصراحه. دابا نوريكم واحد السيرو اخر حتى هو كنشربو انا وولدي، هاتي غزال غزال. كنت قلت لكم واحد الطبيبه كنت كندوي انا وياها على الحساسيه، من الحساسيه، وهي تقول لي، قالت لي شوفي مادام انت فيك الحساسيه، وانا ما كنبغيش نشرب السيروات الخوت، قالت لي مادام فيك الحساسيه ولي تشربي السيروات ديال الوليدات الصغار، ما كيكونش فيهم الكحول، ما كيكونش فيهم هذا الكحول، ما كيكونش فيهم السكر، ما كيكونش فيهم شحال من ماده، فهمتي؟ وانا فيا الحساسيه ما تنبغيش السيروات. قالت لي من الاحسن واللي تشربي السيرو ديال الرضاع وديال الاطفال الصغار، ما كيكونش فيهم بعض المواد اللي صعيبه. وليت كندير حتى القبيلبات ديال الوليدات الصغار، ورحمه الله، حيت ما كيكونش فيهم المواد الحافظه ومواد الكحول، شحال من مواد خاليه من خالي من الملونات.
غزال بزاف، ننصحكم الخوت بيهم. هانتو راه داير غير 560. دابا نوريكم واحد اخر حتى هو كنديرو لولدي. دابا نبارطاجي معكم شحال من حاجه. انا كنتمنىكم غير ديروا لي جيم وكومونتير ورحمه الوالدين. هادشي اللي كاين. الله ييسر ليا وليكم ولجميع المسلمين، وخليتكم في امان الله اللي يرعاكم ويحميكم ان شاء الله من كل شر لينا وليكم يا ربي. نتوما اللي كيكون فيه حتى التشنجات بحال الوجيعات اللي فيهم سميتو لي غاز المخاط، المخفف السعال اللي كيكون هذاك السعال القاصح، غزال بزاف. هذا راه مني تزاد ولدي وانا كنشربو ليه رحمه الله. والله يعفو لينا على وليداتنا من السيروات ومن القويلبات ومن هذاك الشيء، والحمد لله على كل حال. وخليتكم في امان الله اللي يحميكم ويرعاكم ان شاء الله.